فما braquage سيارة رمادية اللون من نوع 4x4. سيارة رمادية من نوع 4x4. فما ثلاثة شبان وفتاة غريبة الأطوار. فما braquage وش يحكي لنا؟ يقولوا انهم من جوهرة FM، شوفوا شو يحكي. واضح merci. série نتاع émission braquage بدات توصل لل fin نتاعها. اليوم بدينا في العد التنازلي من émission braquage، باعتبار انه جوهره FM تستعد باش تطلق برمجة صيفية وبرمجه رمضانيه باش تكون متنوعة ومتميزه. تبعونا على امتداد شهر سيدي رمضان، تبعونا في البرمجة الصيفية نتاعنا، عندنا des variétés حلوين وعندنا برامج حلوين، عندنا برشا كادوات، نتنفسوا كادوات من الحجم الثقيل على station جوهره FM. donc ردوا بالكم الصيف هذايا ورمضان هذايا تبدلوا الموجه، على خاطر عندكم برشا ما تسمعوا على جوهره وعندكم برشا ما تربحوا. يظهر لي مهدي اختوام قاعد يتعلم في الموسيقى، ما نعرفش رجع يقرا في الموسيقى في l'école هذايا، و déjà نمشي له طول هكاك ناخذه من وسط البروفا. عسلامة مهدي. عسلامة. ça va؟ الحمد لله. اش تعمل لهنا؟ ولا قول لي انت اللي تعمل هنا. انا في حومتك، انت اش تعمل هنا؟ اي انا توا في conservatoire pianissimo، ماهيش تاع صغار. باش تخلصها انت ال pub هذايا، باهي c'est bon. تاع pianissimo. Double pub، عرفت كيكا sandwich double هذاك. نطلعوا شوية على التروتوار باش ما نقلقوش العباد، عرفت هكا double burger ولا انت هكاك double pub باش تخلص. باهي انا تعرفني j'adore برشا style نتاع الموسيقى اللي تعملوا. En fait, tu n'inventes pas grand chose معناها. الشباب التونسي. اما عندك originalité surtout في الكلام. نعمل ياسر على ال texte، موزيكا زاد نحاول نعمل des styles جدد. اي تكون بين الريجي والمانوش والبلوز rock and roll، حاجات معناها ال world music، ومع الدمج والمزج مع الموسيقى التونسية كما الآلات التونسية كما المزود ولا العود ولا قصبة، تعطي فيحة بنينة نتصور معناها. هذيك هي l'originalité هو مع l'originalité اللي نعمل عليها، فهمت؟ انه تلقى ال world music اما باللهجة التونسية وموسيقى فيها ريحه تونسية. هو فما métissage حلو في الموسيقى اللي تلعبها، فما texte بيدو الناس حلو. Voilà justement un auditeur متعدي بحذنا حكى على اوباما. اش عرفت auditeur؟ فما حاجة اخرى مهدي، à part l'originalité نتاع ال texte باش نسمعوها من بعد شوية، اغنية اوباما حتى لمبوبه نحبها انا راهو. فما diction spéciale عند مهدي اختوان، فما طريقة في التقسيم تاع العروضي كان صح معناها التعبير، عندك une diction propre مهدي اختوام، معناها الطريقة اللي تتكلم بها اللي تقول بها، ماهيش fausse voix. صوتك هذاك مهدي؟ صوتي انا راني مانيش اكاديمي ساعة باش نبداو واضحين، مانيش اكاديمي معناها مانيش قاري موسيقى ولا حاجة، هذا كل معناها تعلمته وحدي، مغروم معناها كما يقولوا. Donc لقيت الطريقة نتاعي هذيك هي الناتجة على الحاجات اللي سمعتهم في حياتي والحاجات اللي مغروم بهم plutôt. اما جو كذا ما يوكلش خبز ما عندي معناها. والله كي ناخذوا على القاموره باهي على غالب في بلادنا ما يوكلش. Même pas même pas. ما تحيرليش مواجع يا ريم وخيتي. لا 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 نحكي في حاجات صحيحه معناها. تو شنو تحب نجاملك معناها ونقول لك لا؟ ايش نقول لك؟ نحكي carte sur table انا راهو. قول لي يعني بحذاك من غير ما نجي. اللي عنده message وعنده مبدا ويبدا عنده حاجة مغروم بها، حتى لو كان تعبتني انا في حياتي الحكاية هذيا، معناها ما نحبش نحكي فيها الحكاية هذيا برشا، خاطر اللي يعمل في الموسيقى الكل تعبين معناها في تونس، الفنانين التوانسة الكل معناها. انا ساعات نحس روحي في لبنان، نحل راديو نحس روحي ما نعرفش لازمني باش نعدي غنيتي في لبنان مثلا، خاطر هما غنيتهم كل هوني. ال artiste في تونس بصفة عامة مش لاقي حظه، فهمت؟ و surtout توا احنا معناها اللي نعملوا في الموسيقى البديلة ولا l'underground ولا les chansons à texte، bon مع الجمهور اي لاقين جونا لاقين حظنا توا، العباد تستنى فينا تحبنا، فما حفلة تجينا، انا ناكلوا في خبيزه. شكون العباد؟ شكون جمهوركم؟ شنو هي الشريحة العمرية اللي تجي مثلا؟ باش نقول لك الشريحة هذيا معناها كلمة قوية عليا، الشريحة ما نجمش تقول l'âge classe معناها. نعم نعم فاهمك ما تخافش، نفهم بالعربية الفصحى puisque نهضة والجو هذا. Donc شنو دخل نهضة تو معنا؟ انت انتخبت النهضة؟ انا ما انتخبتش، مازلت من وقتها مانيش في تونس وعندي مشكل في اوراقي وقتها كنت في مصر وما انتخبتش. كيف المرة هذيا باش انتخب، مازلت ما نعرفش. النهضة؟ لا impossible. مع كل احتراماتي للي يحبوا النهضة. مش للنهضه. هذاك علاش الغاوها العرض نتاعكم déjà. والله ممكن، صدقني ممكن. bon احنا عندنا شوية مشاكل توا خاطر ولات ال politique داخله في كل شيء. نص ساعة اخرى باش يلغيو البرنامج، سكر لي البرنامج من بعد شوية. يا عليه عندي بعد شوية سكر لي البرنامج. voilà نرجع لك الموضوع اللي عندنا مشاكل في الموسيقى. انا يظهر لي كان نحاولوا البلاصة باش ما يعرفونيش وين au moins. كمل. اي مشاكلنا امور ماديه، اي صحيح. bon مش الناس الكل، انا الحمد لله. معناها المشكلة اللي ما فماش برشا عروض تو. نعرف اللي الناس الكل تقاسم المواضيع نتاع تخرج البوم ما يدخلكش فلوس، هذا الناس الكل تعاني منها، فهمت؟ يا سمعت حكاية وقالوا باش يولي فما droit d'auteur، مقداد السهيلي قال باش يولي فما droit d'auteur. قال فما الحكاية هذيا عندها برشا من اللي قال قاعد يقدم فيها، ان شاء الله on espère، احنا ماذا بينا. ما خويا باش نقول لك، ما ان شاء الله ما زلت بعيدة الحكاية. اليوم باش نعديو ساعتين كاملين مع مهدي اختوام، باش نسمعوا de la bonne musique، على خاطر انا نحب برشا موزيكة مهدي اختوام. مهدي، نحكيو شوية على التجربة في مصر. تو نرجع نحكي بعد شوية على ال interview اللي عمل ضجه اعلاميه، اللي هو الحوار اللي عملته مع باسم يوسف. به ما نعرفش هو اللي شهرك ولا انت اللي شهرت البرنامج نتاعو؟ انا قبل ما نعرف باسم يوسف عديت عام في مصر ولا هي 9 حاجة هكايا، عملت tournée غاديكا، عملت برشا غنية، معناها عملت تجارب مع جروبات مسار underground كيما مسار كباري، كايروكي، مجموعة وسط البلد. انا تعرف عليا منتج مصري في تونس، يا اخي قال لي علاش ما نعملوش حاجة مع بعضنا؟ قلت له pourquoi pas. عملنا غنايه تونسية مصريه، ما خرجتش قبل الثوره، كي صارت الثورة هبطناها باش نزيدوا نوريو اللي احنا معناها التوانسة والمصار والشعوب العربية والشباب العربي surtout كي بدا عنده حلم ينجم يوصل وحتى حد ما نجم يوقفه. الاغنية اسمها خليني نحلم، ومن غادي انطلقت التجربة نتاع مهدي ارتوام يغني بالتونسي في مصر. ما نكذبش عليك زاد. انت كي سامحني، كي مشيت للهجرة معناها مهدي، والا مشيت juste يعني المدة معينة، لفترة معينة في اطار انتاج معين، مش البوم غنايه معناها؟ انا مشيت مش هجره، اما مشيت باش نعدي période غاديك ب contrat في مصر مع شركة انتاج مصرية اللي هي دريمز ريكوردر، وعملنا برشا اعمال فنية وحتى اعمال تنجم تقول زاد تسويقية ولا commerciale، اللي هي مثلا شاركنا في مسابقة نتاع لاروش في امريكا في سان فرانسيسكو، وكل بلاد قدمت العمل نتاعها. احنا شاركنا بكليب وغنايه، غنيوا معايا طبه وغنيت انا زاد معاهم، والطبه رديتهم يغنيوا، والاغنية ذي خذت المرتبة الاولى. شنو اسمها الاغنية؟ We Said No. ما نتذكرش برشا خاطر ما مانيش نغني فيها في حفلاتي، donc bref. كانت تجربه تحفونا برشا في مصر، وان شاء الله يا رب الثقافة في تونس تولي كيما في مصر، الثقافة ان شاء الله تولي كيما في مصر، خاطر هما فهموا اللعبة على بكري من قبل. هذاك علاش برشا توانسة يغنيوا بالمصري، مش فاهمين اللي هي لازمنا وقيت على الاقل احنا ترى على الاخر ان احنا اللي احنا نعملوا على الثقافة نتاعنا على الاقل في العالم العربي. سامحني، كي غنيوا بالمصري، كي غنيوا بالمصري نجحوا معناها هما؟ شعلينا فيهم. انا نحكيك في حكاية اخرى توا اللي هي اللهجة التونسية والثقافة التونسية هي اللي تخليك تونس معروفة اكثر، خاطر الثقافة هي وجه البلاد معناها. تشوف توا سوريا، مش توا نحكيك على سوريا بالمسلسلات نتاعها، ومصر بكوكب الشرق والفن نتاعهم وكل شيء، ولاو معروفين معناها في العالم العربي كله. العالم العربي كله يحكي بالمصري ويحكي بالسوري على خاطر اللهجة هذيا وصلت لهم الثقافة. احنا مشكلة كي نمشي انا لمصر وتراسيلي نحكي بالمصري، خاطر الفنانين التوانسة ما سوقوش الفن التونسي، هذيك هي المشكلة. ولا حتى كي يسوقوه يسوقوا اغنية مصرية، وحتى كي يغنيوا بالمصري نجحوا كي غنوا بالمصري. اعطيني شكون، اعطيني سمي لي. ذكرى محمد، صابر. ليه ما تحكيش على ذكرى محمد وصابر ربيع؟ ذكرى محمد ما تحكيش عليها، ذكرى محمد هذيك ربي يرحمها ان شاء الله. مسكينه ذكرى محمد غنات 200,000 سنة في تونس بالتونسي، ما قعدت وين هي، مشات لمصر عملت اغنية ضربت ولات معروفة في العالم العربي الكل. هذيك عندنا مشكلة احنا في مش الثقافة كفنانين، مش فنانين عندهم مشكلة في الثقافة، عندهم بعض الفنانين مشكلة في حكاية مع حكاية اللهجة والاغنية بلغات اخرى وكل شيء. مانيش contre انا، اما على الاقل يكون 70% حاجة منتوج تونسي. المشكلة زاده في انه تونس ما تعطيش معناها نعطيو لبلادنا اكثر من اللي قاعد تعطينا كفنانين معناها توانسة ونعملوا في المنتوج. ما نعرفش، ان شاء الله من هنا لقدام تتصلح الامور هذي. ومشيت كيما نرجع لك عاد، انا علاش مشيت لمصر؟ مشيت لمصر قلت لك خاطر لقيت حظي غاديك اكثر، لقيت قدري غاديك اكثر، وتعلمت برشا حاجات في مصر. انا معناها التمثيل غاديك مثلا زاد تعلمت برشا حاجات في التمثيل، عملت برشا des workshops وفازات. Voilà، من بعد رجعت لتونس باش نعملوا حفلة هنا، جبنا معنا باسم يوسف باش يعمل هو المقدم نتاع ال show. شافني في الحفله. انت ما حكيتليش voilà. باش نسلك، ما تخافش. شافني في الحفلة هذيك اللي عملناها مع بعضنا، عجبه الجو اللي نعمل فيه، pourtant تونسي كل شيء. Voilà، عملنا interview في تونس، ومن بعد كي بدا في l'émission تاعو saison 2 عيط لي في الحلقة الثانية. Bon، بعد صارت مشاكل، ما تعديتش في الحلقة الثانيه، ما تعديت من بعد والحمد لله. وعلاش ما تعديتش؟ مشاكل هو والقناة نتاعو، ماك تعرف هو كلامه معناها ولسانه قبيح شوية حتى مع المدير نتاعو، donc صارت له شوية مشاكل. Voilà، ضجه اعلاميه، مش ضجه اعلاميه، انا غير معناها. انا نتصور انا خدمتك اعلاميا. Oui، برشا عباد يقولوا لي محلاه ال passage نتاعك في لا مش محلاه، هي ماك تعرف فما، ما نعرفش، نحكيو cartes sur table، توا في تونس malheureusement فما العقدة نتاع البرة. معناها انت كي تمشي تظهر في قناة عربية ولا تظهر في قناة ما نعرفش غربيه، حتى الاعلام يكون ناسيك يتذكرك. هذايا مادام جابوا باسم يوسف خلينا نجيبوه حتى نحن نحكيو معاه معناها. انا حتى قبل باسم يوسف وقت اللي كنت في مصر تعديت في النيل تي في، تعديت في المحور. Bon، ما نجموش نعمل المقارنة على خاطر باسم يوسف حاجة على روحه وحده، معناها في المجال الاعلامي في مصر معناها نقله نوعية و style اخر، والراجل معناها ما نعرفش جايب حاجات جدد، برشا حاجات. مصر finalement باش خرجت برصيد، خرجت بتجربه وكهو، وين الى اين؟ ما انت ربحت فلوس، طورت حاجه؟ لا، جبت معايا PC و guitare. لا، réellement parlant. الحق لا، اللي تعلمته في لهنا اكثر، معناها اللي تعلمته اكثر من اللي كونته فلوس ولا حاجه. فلوس ماك تعرف احنا نعمل في underground، باش نقعدوا في ال underground غالي، معناها مانيش باش نقفزوا فوق شويه. ان شاء الله ان شاء الله ال underground يولي يدخل فلوس. انا مشيتش نغني، ما مشيتش حليت سوريتي وخرجت شعر صدري وقلت حبيبي يلا. خاطر ما تنجمش. مش ما يطلعش عليك. ماهيش جبتي، ماهيش جبتي وماهيش لبستي، مش ريقي. ما يطلعش عليك. ريقي راقي مكتوب في اوراقي، ما نجمش نعمل. ريقك راقي. اي. ما تنجمش تكون انت مثلا كيما محمد حمائي ولا كيما تامر عاشور ولا؟ لا، ما نتصورش. حتى كي عملت اغنية بالمصري غنيت على المشير نتاعهم كيما رشيد عمار عندنا غاديك à l'époque، وقت اللي انا كنت غاديك تقبحت فيه شويه، عملت اغنية سميتها اسمها عاوزه اتجوز، تعديت بها مع باسم يوسف. هكا معناها juste حبيت نجرب اني نغني بالمصري mais بال style نتاعي، فهمت؟ خاطر زاد شركة الانتاج اللي كنت معاها زاد من الحاجات اللي ما تفهمتش فيها معاهم à part امور فلوس، اللي هو يحبوني نولي نلبس جلابية ونولي نغني بالمصري. لا، نجم نغني غنية اثنين ثلاثة مصري، اما الالبوم فيه 10 غنيات اخرين توانسة اقل حاجة معناها. ايه، انت ال contrat اللي مشيت بيه بالبوم معناتها شنو finalement؟ عملت البوم ولا ما عملتش؟ ليه، عملت برشا حفلات، les tournées. احنا تفاهمنا ساعة الالبوم وقتها خرجته هوني ومشيت لغاديك قعدت نعرض فيه في les shows معناها وفي المسارح غاديك. وقداش من واحد كنتوا في ال tournée؟ ومن انا جنسية كلكم؟ عملنا برشا حفلات، عملت اكثرية الحفلات اللي عملتهم بالاشتراك مع مسار كبيري. عملت حفلات وحدي زاد، مجموعة دريمز ريكورد اللي معايا ال musiciens وانا نغني، ومع انيس دريدي زاد يغني، ومع دينا الوديدي ساعات تجي معنا زاد معروفة كتبت لها. معك فنانين في ال genre نتاعك انت من جنسيات اخرين؟ كلهم لا توانس، انا من تونس وهم من مصر. كلهم. هذيك هي كانت الفكرة معناها انه توانسة ومصاروه. فهمت؟ انا وانيس من تونس ومسار كبيري من مصر، دينا الوديدي من مصر. عملنا حفلة معنا وسط البلد وكايروكي المعروفين تو ولاو ومسار كبيري زاده حسيلو برشا، ومشروع ليلى، وحسيلو برشا جروبات. وكانت لي فرصة اني نشوف حاجات جدد. انا ما كنتش قبل نغني، معناها ما كنتش قبل نغني acoustique وجيتارات وواحد، وكنت CD DJ وتعدى معناها. Donc انت كي لقيت القلم هذايا، قلم انت تحبه مغروم بيه وعاجبك ما وكلش الخبز franchement معناها مهدي. عندي على خاطر الانسان يلزمه معناها يلزمه فلوس باش يعيش. Je sais que c'est une passion معناها، اما تقول تحكي معايا امي دورتها تمثيل باش تاكل فلوس، باش تصور فلوس، باش تاكل خبزه. لا حول ولا قوة الا بالله. علاش؟ التمثيل مش فن؟ ليه نحكي لك انا تو نسال فيك. أنا مانيش معناتها انا نتهم فيك راهو. انا بطبيعتي مغروم بالحاجة هذي، انا حتى كي تسمع غنيتي تحسهم ولا عامل كي نهبطوا خاطر سخونة في الكرهبة، احنا déjà وصلنا قدام جاز كافيه. التمثيل انا من قبل مغروم بالتمثيل وحبيت نخوض التجربة هذيا، جربتها في نجوم الليل كان دور صغير. عززتها في des paniers. ايه نجوم الليل انت ماكش تمثل figurant انت. figurant. figurant تحل باب قدام تسكر العباد هكا الباب. figurant يجي ندخل. السلام عليكم. قدام العباد figurant. يا اخي شنو قدام العباد figurant ما تفرجوش عليك العباد؟ تتسمى figurant ذكية. شنو هو figurant. الدور نتاعك؟ ماهوش رئيسي، قال لك حل الباب سكر شنو هو الباب. رئيسي يا اخي؟ بالكشي خارج من l'ISAD انا ولا من الفنون المسرحية، حبيت نجرب لقيت روحي نجم. باش تعدي حياتك تجرب معي. لا عمناول عملت des paninis في شو عملت؟ des pa عملت série اسمها des panini في حنبعل سادس في ال générique، وسنة ان شاء الله ان شاء الله تترقى تولي الاول. نتكلم. وسنة فما مسلسل في قناة تونسية اسمه خطوط حمراء. خطوط حمراء ولا الايام مازالوا ما ركحوش مليح، لازم اخراج خالد البرساوي ونص طارق فازع. قداش اسمك في ال générique؟ اسمي حسان في ال générique. لا في الترتيب قداش؟ والله مازلت تقص علي، تلم في افكاري بالسيف من الصبيح فايق. وان شاء الله دور جديد، معناها انا مستانس حتى كي نمثل ولا نعمل حتى des prestations صغار دور كي figurant قلت انت فهمت وانت حكاية الخطبة نعمل حاجات humour، معناها المرة ذي sérieux، المرة ذي سلفي. سلفي. نحب نقول لك راك عزت العلالي بتاع توسه. فما شوية علالي وفما شوية عزه حاسيلو في مادير طويل. عملي نقول لك عليه حاجة برك اللي انت تعز عليك. يعيشك يعيشك ردي دوم عشرتنا. اي وال rôle نتاعك شنو هذا؟ قلت عليه سلفي. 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 حسن سلفي. قلت لكم راهو انتخب النهضة. هكا ماشي عنده افكار اخرى شوية، هكا يحب السلفية اللي مش الباهيه، السلفية اللي قاعدين نشوفوا فيها تعمل في مشاكل معناها. لا نحبش نحكي عليه برشا الدور، حب العباد تتفرج. معناها انت tu crois انه فما سلفية باهيه؟ فما سلفية باهيه. خاطر كي تقول لي سلفية مش باهيه. احنا رانا كلنا سلفيين، كلنا مع السلف الصالح اللي هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. فما عباد دخلوا باش يعملوا اهداف في مخاخهم باسم الدين وباسم السلفية. هذا اللي نعرفه. يعني انت مع السلفيين اقتداء بالسلف الصالح. انا لاني مع ضد، كل واحد حر في اللي يعمل فيه. هذيك علاقته بين ربي علاقة عموديه، ما عند حتى واحد الحق انه يدخل فيها، لا سلفية لا النهضة لا حتى حزب لا حتى شيء. علاقتي انا بربي ما حب حد يدخل لي فيها، وانا حر كيما هما احرار. ما نحبوش المشاكل، نحب تونس تقعد اسمها تونس والعباد الكل يحبوا بعضهم من اليسار لليمين للوسط للشمال للجنوب. هذاك هو اللي احنا شنو اللي لمنا après tout تونس. سي مهدي عاود قدم روحك خاطر قال لي ما عادش تقول R to M ياكل في ال glace. مهدي R to M. R to M. فما ال R في اسمي معناها. ملي احنا صغار فما ال R. ياسر طيارة معناها ال néologisme نتاعك هذايا طلعت طلعه كبيرة برشا. وعلاش بربي R to M معناها؟ انا اسمي محمد مهدي رابح، خذيت deux M وزدتهم R نتاع رابح. هيك طولي ال R to M، الفن نتاع M، مدينة مهبول مقربع مواطن مسلم مؤمن متفاهمين musicien مدينة بلا مصدر ميمي، تسمع بيه المصدر ميمي حاجة مهمة في اللغة العربية. انا عندي المصدر الراوي الحقيقة parce que c'est double R معناها. ربي يرويك ربي يرويك. اللهم امين يروينا ويرويك. به مغروم بال glace مهدي؟ باهي فما بكري احنا في معناتها في les coulisses مديت instrument تعزف عليه، قلت لي جبته من مصر يظهر لي فرعون نعزف به ال instrument مخشرب الكل. ال instrument انت تشوفوه في الكاميرا بالحق هكاكا عبارة كوبه نتاع باب ولا مفتاح سعد الله ولا بالحق. ومن بعد كي انت بديت تعزف بيه franchement عطاني un son impressionnant. المظاهر خداعة. اسمه kazoo. kazoo اسمه kazoo معروف ولا معناها العباد الكل تعرف الزماره نتاع مهدي القوم هي اسمها kazoo. الاصل نتاعها ايطالي ولا امريكي مش متاكد مليح. هي بدات في امريكا يصطادوا بها البط. الحقيقة نتاع ربي نقول انت كبير يا ابن الخضراء. Instrument يصطادوا به البط في تونس يعزفوا عليه، normal، هذاك هو التونسي. فما عباد تعمل décoration نتاع قهاوي مثلا بحاجات بلوح نتاع magasin مثلا، هما الاثنين عملوا منها آلة موجودة في الفرقة الموسيقية في فرنسا، استعملوها برشا في ال manouche وفي الريجي وفي كذا. هكا نتاع. هو كيفاش تعزفي؟ كيفاش يعطيك des notes معناها؟ قول tut، قول tut. كيفاش يعطيك؟ قول tut، عاودها هون. هي بيدها. تتكلم معناها في وسط l'instrument. صحيح. انا ماشي في بالي تقول معناها تغني في وسطها، معناها هي تبدل لك الصوت نتاعك يولي كل معناتها هذه اللي عملوا بها الاراجوز في مصر. هاي هاي هذاك علاش نجحت انت معناها؟ هاي برشا عدلت انا مش نجحت. ربي نجم نستعملها مثلا نغني اي غنية par exemple. قول غني. معناتها نتكلم اي كلمه، شنو تعطيني؟ تعطيني جملة. والله عطيني الصح. والله مش خايبة، حسها comme début. حسها معناها عندها عليها في الموسيقى الكازوئية. تعرف تعزف kazoo؟ نعرف نعزف kazoo، نعرف نعزف برشا آلات. تعرف تغني؟ نعرف نغني. بالحق توا عمل عندك خانة عملتها نتاع عندك معناها في راحتك. كنت تغني قبل؟ كنت نغني وبطلت. تعمل في هكا les émissions. على خاطر je n'ai jamais rêvé de devenir chanteuse. لا لا هي صاير، عمري ما خممت نولي مغنية. Ça m'intéresse pas. خاطر تعرف اللي الفن في تونس ما عنده وين يوصل؟ لا خاطر ça m'intéresse pas. ما نحبش نولي مغنية، c'est pas un rêve pour moi. شنو يمثل لك الأغنية معناها؟ تحب تسمع؟ لا نحب، j'adore la musique. فماش إعلامي ما يحبش الموسيقى. قريت موسيقى c'est normal. نحب موسيقى، نسمع كل شيء، ما نحبش نغني. تحب الكورة زاد خاطر الاعلامي يحب الكورة. ليه شوف يا مهدي، اعلاميين يحبوا كل شيء، لازم يكون يحب السياسة، يحبوا كل شيء، يحبوا كل شيء. ما تنجمش تكون انت اعلامي ما تتبعش حتى شيء. نقول لك حاجة، اللي الفن مسكين، oui c'est un secteur بالحق مسكين، مادام مازال ما ولاش عندنا droit d'auteur c'est que الفن مسكين. انا وقت نسمع شو اسمه مقداد سيلي يحكي على droit d'auteur نفرح، خاطر artiste كيفك انت normalement في بلاصة اخرى راهو les produits نتاعو يتباعوا بالفلوس ويتعداو dans les radios، des éditions radio، صح ولا مهدي؟ تفرح كي تسمع مقداد سيلي يحكي على ال droit d'auteur 2013. وين؟ لا لا 2013 لا. شنو 2013؟ لا ما نفرحش، اما mieux vaut tard que jamais. اما تحب تقعد هكا؟ ياسر retard، انا ياسر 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 مازلنا باش نقعدوا retard، ان شاء الله لا. اما ياسر معناها الفنان في تونس ماهوش لاقي حظه ياسر. انت عملت expérience نتاع des génériques مهدي. شنو الفرق بين انه انت تكتب روحك نص، خاطر ديما الحاجة اللي تكتبها انت باش تغنيها تبدا حاسسها c'est sûr، فما histoire، فما هكا، فما improvisation، فما muse معناها قريحه هي اللي تخليك تخرج برشا حاجات. والفرق بين انه انت تكتب الحاجة، مثلا نجيك انا نقول لك مهدي عندي مسلسل عمل لي générique، كيفاش يجم l'artiste ديما نخمم فيها الحكاية هذه، يعطي الحاجة sur mesure معناها ويخرج un bon travail en plus وفيها ال touche نتاعو. هو الصعب انه كي تكتب حاجة انت ماكش حاسسها اصعب من حاجة حاسسها، معناتها انت مربوط ب thème معين لازمكش تخرج منه، عندك exercice نجم تسميه exercice هو معناها لازمك توصل المعلومة في ال générique وبال style نتاعك واحساسك زاد، فهمت؟ هي صعيبة على الاخر بالحق، خاطر انت باش توشي ماكش باش توشي ال public كامل، باش توشي public نتاع الحاجة هذيك، نتاع البرنامج هذاك ولا نتاع المسلسل هذاك ولا اصعب. بعد الخبرة وواحد عنده برشا معناها في ال domaine وكتيبه وكل شيء، معناها تنجم تكون شاعر كما تنجم تكون مؤلف. الحالة هي مؤلف اكثر منها شاعر، مؤلف اما commercial هي تسمى الحكاية. بالنسبة لي انا ال générique اصعب شوية من انك باش تكتب حاجة، ومش اصعب، اصعب ومش اصعب فرد وقت، خاطر اسهل plutôt، خاطر عندك حاجة واضحة اللي تحب تحكي عليها، فهمت؟ عندك les indices، عندك جمل presque، هاو شنو باش نحكي، فهمت؟ ولا انت مهدي تو معروف اعلاميا، معناتها بالعكس برشا من الناس، فما ناس اغانيهم معروفين ولا les produits نتاعهم معروفين اكثر منهم، انت اعلاميا معروف، غنيتك ما مش معروفين. عندك لا لا لا، انا في الشارع عيطوا لي اوباما، لا voilà هذاك tube ولا زوز، tube ولا زوز. اما انا كي باش نخمم نجي نحضر لك concert شو نقول؟ مهدي ارتوان نعرفه، ولا ارت وام، خاطر انت ما تحبش. ما تركزش معاك. نعرف باهي. انا بدي كاعلاميه، حتى journaliste، باش نمشي نتابع العرض نتاعك نبدا نخمم شنو باش نسمع المهدي، شنو معناها، شنو ال produit نتاعو. انت مقصر شوية زاد اعلاميا في تسويق غناياتك، في انه تمشي باش تعدي غناياتك. باش نقول لك علاش انا تو ما تقوليش الاذاعة مقصره. والله كنت خليني نجاوب نجاوبك. نخمم. خمم وقول لي. خليه يجاوب. نسيت، صدقني نسيت السؤال. لجنة الفرز خلت. نسيت السؤال. باهي، انا فاش مقصر؟ ها فاش مقصر؟ مقصر اني ما عملتش كليب تونسي، ما عملتش حتى اغنية من اغنياتي في تونس. في مصر صورت كليبات، اما حكاية اخرى. في تونس ما صورت حتى كليب، على خاطر ما نحبش نصور كليب حمامه وشوية دخان ونغني ورا grillage وحصان متعدي كذوك، كل انا ما نحبهمش. نحب سيناريو ومصروف، فما شكون بالحق يحط فلوس باش يعمل كليب يكون موافق للمواصفات العالمية مش التونسيه. عندنا راهو les capacités راهو، اما ما الفلوس ديما ما فماش، معناها فهمت؟ ولا الافكار ساعات تحضر وتغيب. ان شاء الله الالبوم الجديد الكل باش يتصور كله كليبات، وفما فكرة جديدة باش تعمل انه الكليب ال producteur معناتها ال sponsor شكون؟ الى حد الان ما زالت الحكاية هذه، قاعدين نسجلوا في الالبوم، مازلنا في l'étape studio. قلت ان شاء الله الكليبات الكل، كليب بعده الكليب بعده الكليب الاخر، اما فيلم، فما قصة في الوسط، معناها بين كليب وكليب فما حكايه، فيلم، un long métrage غنائي، فكرة جديده. وفي انا قناة باش تعدي؟ ماهوش كليب. شنو معناتها كليب؟ شنو باش تعدي فيه؟ مش تسيبوا على الفيس، مش تسيبوا على اليوتيوب، مش تعدي في التلفز؟ فيلم حسب رايك فين نجم يتعدى فيلم؟ في السينما؟ لا، ما نحكيوش على الافلام، نحكيو على الكليب. فيلم، الكليبات لازم تعديو في التلفز التونسية وحتى لبرا ان شاء الله. معناها قاعدين فما اتصالات وقاعدين نحاولوا مع مصر، مع باسم يوسف وكل الاولاد، ان شاء الله غاديك نلقاو حل احنا نعديو، خاطر صعيب تغني اغنيه، يعني تعدي اغنية تونسية في مصر مش يفهموا برشا الكلام. donc عندي اغنية مصرية انا اسمها عاوز اتجوز، نجم نعديها في مصر. اما انا نحكيك على الفيلم هذا، نجم فيلم معناها تمشي تحضر في تتفرج في فيلم في السينما، خاطر لازمنا فكرة جديده. وفما زاد حكاية اخرى اللي هي فما one man show قاعدة تحضر ان شاء الله، زاد one man show غنائي. normalement الاسم نتاع ال one man show، العمل هذا اسمه نيواتن، اللي هو المواطن الجديد اللي بعد الثوره. باش تكون فيها deux pièces، ال pièce الاولانية موزيكا وال pièce الثانية des stand-up، باش ما نقولش one man show، des stand-up. توا اللي يحك راسه يعمل one man show. ما حكيتش راسي، هذه فكرة عندي برشا تدور في مخي، نجم نعملها، علاش ما نجربش؟ انا من العباد اللي نرمي روحي، معناها نحب نجرب حاجة جديده. والله وصلتني سؤال، توا les expériences هذوما الكل، شنو هو l'objectif نتاعك؟ وين تحب توصل؟ هذا l'objectif، هذا توا l'objectif مش لا، معناها وين تحب توصل انت توا؟ بعد هذا الكل وين تحب توصل؟ تحب تعمل célébrité؟ تحب تعمل فلوس؟ ليه مهدي؟ ليه مش مخيبو؟ شنو باش تولي لي les Parnassiens؟ وين تحب توصل؟ وين تحب توصل؟ تحب تعمل كليب، تحب تعمل فيلم، تحب تعمل، علاش ما نوصلوش؟ علاش ما نحلموش؟ نسأل فيك. انا حلمتي نحب نعملها ونحب نوصل. يا ولدي اعمل حتى 5 مسلسلات. ليه؟ خاطر زين السؤال، وين باش توصل؟ وين باش نوصلوا ça va. ما قلتلكش وين تحب توصل، معناتها فين باش توصل؟ اي شنو l'objectif نتاعك؟ نحب نوصل ميساجاتي في غناياتي، فني غرامي نحب نوصلوا، نغني لروحي انا قبل ما نغني للعباد، نغني معناها لا في حاجة انا نبدا عامل عليها bon كيف وشيخ بها، معناها قبل ما نبدا نحب نعمل كيف العباد. سؤالي، تحب العباد تعرف مهدي ارتوام en tant que célébrité، العباد تسمع ال produit مهدي ارتوام، تحب تتشهر باش تعمل فلوس، تحب تتشهر باش تعمل une carrière؟ لا، انا ماذا فلوس اعطيني مش مشكل، نجم انا نلقى فلوس نتاع نعيش بهم كل يوم مرتاح، مش مشكل الفلوس، معناها مش هذيك ال but نتاعي، مش فلوس ومش شهره زاد. اما نحب انا كي واحد يسمع غنايه ولا يشوف خدمة من غير ما يرى تصويرتي ولا من غير ما يسمع اسمي، يعرف راهي هذيك نتاع فلان الفلاني. فهمت؟ نحب نعمل حاجات جدد ما تعملتش قبل في تونس. ما نحبش نعمل حاجات متكررة، ما نحبش نقلد. نحب نكون original حتى في افكاري، حتى في تقديمي للخدمة نتاعي. كما قلت الكليبات نحب نعملهم كل الكليبات ونطرزهم ب des transitions cinématographiques باش تتفرج ما تقلقش، و même temps تعديك من حكاية لحكاية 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 في وسط حكاية كبيرة اللي هي الفيلم. مش حكيت وين نحب نوصل، اما. تنجم تقول لي علاش تحب تقدم خدمتك هكا، علاش تحب توري خدمتك هكا؟ نقول لك على خاطر نحب انا بعد ما نهز ربي نتاعو اسمي يقعد. باهي l'émiettement هذايا نتاعك شنو؟ معناتها انك مشتت بين عرض مسرحي وبين غناء وبين تمثيل وكل، تحسوا c'est créatif اللي كنتي باهي ولا تحسوا لا؟ علاش سميتها مشتت؟ كله في بعضه فن راه يا اخي. السينما مش فن والمسرح مش فن والتمثيل مش فن والاغنية مش فن. في العالم الكل تلقى واحد يمثل ويغني وبعده اللي مخرج وتخطر له يمشي كو ما تجيش. لازم نقولوا كلمة، اكثر كلمة نكرهها في تونس مش متاعنا. وين تحب توصل؟ خلينا نعملوا حاجة ضد. علاش احنا ديما contre ضد؟ انا قصيت في الالبوم الاولاني فيه اوباما والانبوبه، السب اللي كليته معناها شنو هذا راب؟ ساعة انا ما نعملش في راب، ساعة نحب نصلح العباد الكل، راني مانيش rappeur، نعمل في حاجة جديدة. كان ما فهمتوهاش اسالوني، قول لي شنو ال style هذا. انا ناكد لك يا مهدي مع احترامي لشخصك، موزيكتك ناجحة، انا ناكد لك ما فما حتى حد في تونس فايق بيك اللي انت تمثل. يظهر لي حتى حد ما شاف ما تفكر جملة اللي انت تمثل في نجوم الليل. انا خاطر نعرفك ذكرت ولا مجموعة من الاعلاميين، شكون مشي شافك انت يعرفك مهدي ارتو تمثل في نجوم الليل؟ لازم نجاوبك. تفضل من غير ما تتنرفز مهدي، نحكي معاك sérieux. ال bébé كي يتولد يتكلم، بابا اعطيني 2000 خلينا نمشي نفطر، يتكلم يبدا يمشي، يبدا يخدم وبعد يمشي. انا انت ما زلت كي تولدت؟ لا، تجاربي في التمثيل ما زلت كي تولدت فيها الحقيقة. عمري ما مش تجربه راهو، trois séquences مشيت سكرت فيهم باب وحليته كاو. انت شفت كان الحلقة هذيك ظهري ما عجبكش المسلسل، ما يهمنيش في نجوم الليل. ليه ما عندكش حق تتهمني. قول لي ما عجبكش المسلسل. اسمع، مش خاطر اسمه براكاج ما عندكش الحق باش تتهمني تقول لي ما عجبكش المسلسل. يا سيد ما عندكش الحق تفرض قدام العباد. ليش تحكي لي كان على مسلسل؟ ما حاجة اسمها دور كبير ودور صغير. اما واحد كيفاش عملوا الدور هذاك اللي مطلوب منه باش يعملوا. انا حبيت نجرب، نجم نكون فشلت راه كيما نجم نكون نجحت، اجتهدت ولا عندي اجر. انا ديك جربت بها، عرفت كيفاش نتعامل مع الكاميرا بلا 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 الجو هذاك الكل. عززت التجربة عملية في ديبانيني في قناة حنا بعد. وباش تقعد حياتك الكل من تجربه لتجربة وانت السنة باش نمثل في مسلسل اخر. ان شاء الله العام الجاي ناخذ بطوله في فيلم، ان شاء الله زاد فما برنامج، فما ان شاء الله مشروع اخر. باش تولي تنشط. اي باش نولي نشط زاد، ما عنديش مشكلة. وان شاء الله فما برنامج اخر نتاع بطوله. اسمع ذا بطوله يا حل الباب وسكر الباب. عندي ان شاء الله بطوله في version tunisienne نتاع Bref. تعرفها Bref؟ اسمعني، تعرفها Bref؟ انا في نبيل معلول باش يعيط لك مع l'équipe nationale ال saison الجاية. علاش ليه؟ اما خسارة ما نعرفش كاو. يحطك ramasseur de balles. Arrière goal. يحطك ورا الجول، كي تطير الكره تجيب انت الكره. Normal انت تو ماجي تحكي معايا. ماني نمثل، تو نمثل نعمل دور الشبكة. شبكة normal بالرسمي تحكي معايا. ما يقلقنيش. شنو normal نحكي معاك؟ نغنيو نصليو. ما نغنيش، انا تو ممثل. صليوا على النبي. أسيلو ما نحكي لكمش نحى المرايات وتنرفز وتدخل المرايات تشوفوها في الفيديو قداش اخلاقك مش سياحية بصراحة. ليه ماني تقول لي ما فهمت؟ ماشيش تبز خاطر كنت تحل في الباب وتسكر في الباب فاش خلقوا في الجلاس. بي شو تسمعني مهدي؟ شو تسمعني الكليب توا؟ صحيح هذاك شكون باش نسمعك؟ باش نسمعك توا على الحكاية اللي كنت تحكي فيها هذيا، على الحكاية اللي حكيتها هذيا، باش نقول لك طفي الضوء تو كله يمشي. طفي لمبوبة طفي ضوء ضوء كله يمشي، هي لمبوبة بطبيعتها ما تشعل شي. طفي لمبوبة طفي ضوء ضوء كله يمشي، هي لمبوبة بطبيعتها ما تشعل شي. يا ريت كانك بطل مدرس في القهاوي نهار الكل، نجح في قرايتك واليوم حالتك ما يقبلها عقل، طلبوا عليك خبرة 5 سنين ومش أقل، حالة حليلة على عيلة طفي الضوء. كانك مهلوس من صاحبتك كل يوم تقصوها، كل يوم مع واحد في salon de thé وتقول لك خوها، والسيد مش متقيد في المضمون وتعمل شوها، جربت معاها 100 حيرة يا طفي الضوء. وكانك عروس جديد جديد يجي يخلصونك، كمل اللي يجيك مولود جديد كبر هو وديونك، ديك ميالات شيكات امنيتك تخلص مدخولك، عمر ورقة بروموسبور يا ابو العيلة وطفي الضوء. وطفي لامبوبة طفي ضوء توا كله يمشي، هي لامبوبة بطبيعتها ما تشحل شي، طفي لامبوبة كله يمشي، هي لام سبا سبا بطبيعتها ما تشحل شي. كيما نفست نفسك مستحيل. كانك تستنى في مضمون مضمونك مش مضمون، لازمك شكون الفوق يوسع عليك بتليفون، ما كانش تراسيلك ارجع غدوه يا مغبون، ماشي جاي بالك تخدم بالبيلا تطفي ضوء. وكانك في الكياس ما فيها بس، ديما رد بالك ساقك ترزن وتزيد في ال vitesse، تراسيلك تصرف تصرف خلص مالي الكياس، وهز بزايد كان ثنية طويلة طفي ضوء. طفي لامبوبة طفي ضوء توا كله يمشي كله يمشي، هي لامبوبة بطبيعتها ما تشعلش معايا، طفي لامبوبة طفي ضوء توا كله يمشي، هي لامبوبة بطبيعتها ما تشعلش. لا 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 لا. ميرسي عم. والله je vous félicite على الاخر. محمد يعطيك صحة، كان يسمعنا الجيتار مهدي ار محمد فنان هذاك فار عزف وهادي زاد. Franchement فما اسمعني فما talent هكا كبير بالحق في مهدي ار توام. الحقيقة c'est pas évident انه واحد من هكا instrument صغير يخرج لك un son يتسمع حلو. اخويا محلاه المسيان هذا محلاه. انا لك مكلم زيديني زيديني من هنا شوية من هنا، اسكر اسكري من هنا اسكري. ايوه ايوه نقعد نبرد في عصابي بال glace من الصباح شرتك شوية كلام باهي، فما حاجات باهيه قولوهم يا خويا. Donc هذاك علاش هذاك علاش انا نقول لك غني غني على خاطر c'est ton style. سامحني تو كي غنيت بربي خلينا نتكلم، tu es imbattable في ال style هذا، حتى حد ما نجم يعمل اللي تعملو انت، حتى حد ما عنده le don انه يلقى l'originalité باش يكتب texte من النوع هذا، فهمت؟ بالحق بالضمار هذا. انا كيف نرجع معناتها للارشيفات نتاع الاذاعة قبل كي كنت في الاذاعة يعني الحكومية وحتى في الخواص نلقاو في ال phonothèque غنيت معناها الجراري والخميسي والصمليلي محلاهم محلاهم قداش حلوين. Donc ما فماش جيل جاي اليوم عمل حاجة جديدة ورؤية جديدة وفكره جديدة وموسيقى جديدة بالحاجات هذيك، فهمت؟ Donc انا كي نسمعك فما humour، فما critique، فما satire، فما موسيقى décalée. هذاك علاش نقول لك يا مهدي سوق الغناء هذايا، خمم. اما الغناء ما نجمش وحدي نعمل كل شيء زاد، مش انا نكتب ونلحن ونسوق برشا، لازم شكون يعاوني في الحكاية هذيا. وماك تعرف الامور هذيا ما عندناش سوق ساعة في تونس، يعني حتى كان تحضر البوم وتصرف عليه مكتوب كل شيء باش تهزهم بعد شركة بتاع تسويق باش ترسيك تعطيه بلاش. انا مثلا الغنايات هذوما اللي سمعناهم اليوم، اللي سمعناها لامبوبا اومابا اوباما اومابا اومابا قدكش اومابا اوباما كم انا اومابا كم انا اوباما اومابا، انا قلت c'est bon حسي واحدة منهم. هذوما يتعداو ديما في الراديو، معناها ال produit هذا يتعدى، الناس تسمع فيه. اي يتعدى في الراديو، est-ce que الراديو خلصنا كيف يتعدى؟ يولي فما droits d'auteur يخلص. ان شاء الله، espérons bien، ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، على قلب الحق. انا نحكي بالرسمي، راه فما droits d'auteur من حقك. صدقني صدقني، حتى البخل يتنحى، خاطر تعرف اللي عندك من بعد مدخول، معناها ما عادش تخدم كان على يعرضوك في الشارع العباد هاي وقتاش عندك جديد، خاطر انا نخدم خاطر العباد تمرجني زاد، خاطر نعرف اللي الخدمة ذي مش بتدخل لي فلوس، مانيش معناها ال but نتاعي فلوس راه، اما لازمني ناكل خبز زاد، فهمت؟ معناها مش نمشي ناخذ كيلو لحم، مش نهز جيتارتي نغني له. انت عندك بطاقة احتراف مهدي؟ لا، ما عنديش بطاقة احتراف، لا بطاقة لا. بطاقة؟ لا، بطاقة ما عنديش، عندي OMAPA. لا لا، sérieux sérieux، كي نبدا نجبد لك على الوتر الحساس تتكهرب وتولي باش نجاوبك وتولي ندرى شنو. شوية تفديك باش من بعد نجاوبوا sérieux، فهمت؟ من فضلك، معناها بطاقة احتراف كل ما تجي المدة نتاع اللي يعديو فيها الاحتراف، يا اما ما نفطنش يا اما مانيش في تونس، ما عنديش زهر في الوقت هذاك. هو ديما apparemment ديما في جانفي، محمد، في جانفي، بين جانفي وفيفري مارس، حسيلو ما خرجتش نعمل، اما الحمد لله معناها. تهمك بطاقة الاحتراف؟ والله مش مهمة برشا بالنسبة لي انا، كون شي في امور لا مش حاجة صحيح، ما تقلقنيش في امور نتاع فيزا، خروج لبرا، اوراق. انا راني اكثر حاجة نكرهها في حياتي هي البيروقراطية ولا اوراق. انا CNSS ما عنديش، مش بطاقة احتراف بالحق، اما ان شاء الله باش نعملها. l'idée نتاع texte كيفاه تجي؟ والله باش نقول لك، ساعات تصير حاجة في البلاد نقول لازمني نكتب حاجة في ال thème هذا، ساعات ال thème يجيب طبيعته، ساعات نعمل mélodie نلقى روحي قاعد نحكي على حاجه، ساعات نخرج بكلمه نخرج ب thème، كيما اغنية تخرج من مخي مثلا جديدة في الالبوم، أنا juste قاعد عملت mélodie عجبتني، معايا شكون في الدار، قلت شنو زعما ال thème تاع الاغنية ذي؟ يا اخي قال لي بلي يخرج من مخي، قلت له هذا هو ال thème. عملت اغنية اسمها اخرج من مخي، ما يرفعنيش الزوز، اخرج من مخي وما تعودش تزوز. نسمعوا حاجة منها؟ نسمعوا ولا انا حبيت نسمع حاجة من ال expérience اللي عملتها في مصر معناها. اي مش مشكل. حبيت نشوف. هز على التليفون كان تحب. لا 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 لا، juste. نعملوا شوية مشير. نسمعوا ال extrait هذايا ونمشوا مع الموسيقى. ال extrait هذايا ولا هذايا؟ هاي نسمعوا ال extrait هذايا معاك. لا برسمك عودنا. أنا مش دبلوماسي ولا ناوي أكون سياسي، أنا بسأل المشير ناسيني ولا فاكرني ناسي. أنا مش دبلوماسي ولا ناوي أكون سياسي، أنا بسأل المشير ناسيني ولا فاكرني ناسي. كل ثانية في مسيرة وخيام وأعلام كبيرة، ناس في الميدان في حيرة، يا مشير طالبة تغيير. ما هو عندك مسؤولية، المفروض نصبر شوية، 8 9 10 سنين احنا مش مستعجلين. لا في ناس محتاجة تاكل ولا وطلية ومشاكل، مفيش بلطجية، الأمن سائد، شعارنا كلنا ثوريين. أنا مش دبلوماسي ولا ناوي أكون سياسي، أنا بسأل المشير ناسيني ولا فاكرني ناسي. طن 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 تا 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 وي طن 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 تا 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 طن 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 تا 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 وي طن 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 تا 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 تا. عشان أنا مش بتاع مشاكل ولا عندي في دي مسائل، أنا بشكر المشير والناس الطيبين. عشان أنا مش بتاع مشاكل ولا عندي في دي مسائل، أنا بشكر المشير، معلش إحنا الغلطانين. صديقي مهدي. صديق البرنامج. صديق البرنامج. un mot de fin ليك انت، merci l'équipe اللي معاك، ميرسي محمد، ميرسي الهيدي. نضحكوا بكري، قلت له انت عازف ال basse، خاطر فما شكون يقول عازف ال base. لا، en fait اسمها basse à la fin s، مش basse. محمد، merci beaucoup، يعطيك الصحة، عازف الجيتار. باهي، انت عندك ساعة تبكي وتشكي من الماديات وجاي في BMW معناها. الحمد لله، عندي صحابي واصلين، قراوا على رواحهم ووصلوا. على اللي يقرا يشري BMW. ريتني في ال BM على اليسار ولا على اليمين؟ ثبت ثبت عاد قبل ما قيس، قبل ما تغيس. الضغط كي عملوا لي caméra cachée وقال لي هاتش عندك، براكيوني، قال لي هاتش عندك، خرجت له 10000، قال لي شنو نعمل بها؟ نفس ال 10000. هي فيها نفس ال 10000. تو ما تصرف، تخرج وترجع هذيك. مهدي، mot de fin، voilà، vraiment نوصلوا ل fin d'émission. mot de fin، ان شاء الله ربي يوفقكم في العمل الاعلامي، ان شاء الله تفرحوا اكثر بالفنانين التوانسة وتعطيهم حقهم اكثر وتعديوا اكثر اغنية التوانسة الفنانين التوانسة اللي يغنيوا بالتونسي، على خاطر يحبوا ينوروا تونس، تونس اللي هي نتاع التوانسة الكل، ماهيش نتاع حتى واحد، اللي فيها تونس، اللي فيها برشا توانسة من اليسار، من اليمين، كما قلت قبليك لازم نكونوا tolérants مع بعضنا، ولغة الحوار هي الكل، نسمعوا بعضنا، نفهموا بعضنا، ما نتخالفوش. نجموا نتخالف، نجموا نختلفوا وما لازمناش نتخالفوا. voilà، ان شاء الله الدستور يكون باهي نتاع التاسيسي ولا واني شك، وان شاء الله اللي جاي خير من اللي نتعب. أنا مواطن عشت هنا، ما نكسبش لهنا، وليت نواطن عندما شعبي أراد الحياة. أنا مواطن فاطن ولا لا يورينا بلا، عرفنا الحق بلي الباطل، كل ما تماطل تسمع لا لا، ما عادش مواطن، لا أنا نيواطن، لا ما عادش هكا مواطن، لا أنا نيواطن. برشا تاكل في الظلف واللي بطالة شادة صف، برشا تلف تلف العين ترف بدموع ما تكف، الشفافية فيا ولا الشفافية فيك، تحب تتشفى فيا ولا تحب نتشفى فيك، شبيك لبيك اطلب حزبك تا يعطيك، ولا اعتصم انتصب سب كي جلال بريك، مادام ولات على mode ولات mode de vie، تبع les méthodes made in Tunisie، نشوف بسياسة بالعياط وعياط بالسياسة، الساسة منها تأسس منها تساسي على الرئاسة. أنا لا ما عادش مواطن، لا أنا نيواطن. فما braquage سيارة.